شنو؟ هلا عمو. هلا عم. عمو، رجع لنا هذا التلفزيون. اي، هذا التلفزيون هذا صار له كله، هذا قديم. صار قديم ومال من هذا صار التلفزيون؟ موديله قديم. مال من هذا التلفزيون؟ ابوك عمو الحجي إيه؟ باعنا اياه قبل لا نطلع، صار له 10 سنين. هو صدق بعناه لكم إياه قبل 10 سنوات. إيه، راح بعد موديله ما الجديد. وهسه اشترتين؟ اشترتين هسه؟ رجع لنا اياه، ما علينا. شنو ارجع لكم اياه؟ ايه. عمو، قبل 10 سنوات بايعين، نرجعه؟ اي، بابا قال. بابا قال لكم رجعوه؟ ايه. قبل 10 سنوات؟ اي عمو، اي، هذا قديم، ترجع لنا اياه. اذا ما رجع لنا اياه نبقى هنا، نحطه هنا، هل تبر نروح. عمد روحوا، قبل 10 سنوات تردون ارجع لكم اياه؟ آه، هو يا تعال عايشه هنا. سنه، صار له 10 سنوات عندكم. عمو، رجع لنا فلوسنا لو حتى لو نصين. روح روح عمو، جايبين التلفزيون صار له 10 سنوات، روح. تعال.